تخلص من مضاعفات كورونا ومضاعفات ما بعد اللقاح بالابتعاد عن هذه الأطعمة والمشروبات. ما هي دكتور؟ تابع الفيديو. مرحبا متابعي العزيز ومشاهدي الجديد، معك الدكتور فراس العلي. في هذه الحلقة السابقة تكلمت عن كيفية تخفيف من زيادة لزوجة الدم وما هي الأطعمة التي يمكن أن نتناولها. اليوم نتحدث عن الأطعمة والمشروبات التي الأفضل أن نبتعد عنها لكي لا تزيد لزوجة الدم. ولكن قبل ما نبدأ بموضوع اليوم يوجد بعض النقاط التي سوف أتحدث عنها بطريقة سريعة. أول نقطة، أحب أن أشكر كالعادة جميع من يعلق ويشاركنا على هذه القناة معاناته ومشاكله ومضاعفات ما بعد كورونا وما بعد اللقاح. وطبعا أنتم تساعدوا هذا البرنامج عبر التعليق وعبر مشاركتكم في هذه القناة والاشتراك بهذه القناة ومشاركة هذه الفيديوهات التي إن شاء الله تساعد أكبر عدد ممكن من الناس. طبعا النقطة الثانية بالنسبة لي عدم يعني وجود فيديوهات كثيرة في آخر فترة بسبب ظروف أمر بها وقلة الوقت، ولكن إن شاء الله من الشهر القادم سوف نرجع إلى نشاطنا المعتاد. طبعا خلينا نتكلم اليوم عن هذه المنتجات التي الأفضل أن نبتعد عنها. خلينا نبدأ من المنتج الأول، التدخين. السيجار. التدخين كلنا نعرف التدخين له مضار كثيرة جدا جدا، ولكن إخواني الكرام بعد جائحة كورونا وبعد اللقاح وبعد هاي الأمور كلها نحن نحتاج إلى كل ذرة أكسجين في جسمنا. فيعني من غير المنطقي إذا احنا نعاني من قلة وصول الأكسجين إلى خلايا جسمنا فنزيد الحمل علينا ونثقل الحمل علينا من خلال تناولنا السيجار والتدخين. طيب التدخين هاي مشكلة وعادة سيئة وكثير من الناس يدخنون. ما هو الحل دكتور؟ كيف نتخلص من هذه العادات؟ سوف نخصص حلقات بالمستقبل، ولكن بشكل سريع اخواني الكرام، اذا انت ما تقدر ان تقطع السيجار، لا يعني على الاقل انك تخفف من تناول من كمية السيجار، ولو سيجارة باليوم ولو سيجارة كل اسبوع تخفف يكون افضل. لان اذا انت تدخن باكيت وباكيتين باليوم هذه مشكلة كبيرة جدا وسوف يعاني جسمك بشكل كبير من هذه العادة السيئة. والمشكلة ايضا سوف نتطرق لها، ويعني أوجد إن شاء الله قسم خاص لهذه المشكلة التي هي من أحد أسبابها التدخين، هي مشكلة الضعف الجنسي عند الرجال وخاصة بعد جائحة كورونا. هذه المشكلة موجودة قديما وقبل كورونا، ولكن زادت هذه المشكلة بعد كورونا وخاصة عند فئة الشباب. فئة الشباب تعاني. يوجد رسائل تصلني من الشباب دكتور لو تتحدث وبطريقة يعني بها خجل. الشباب يعني مو كل الناس تحب تتكلم عن هذا الموضوع، ولكن نقول دكتور عندنا مشاكل في هذه يعني الشيء أو في هذه الحالة. فإذا تقدر تتكلم عن هذا الموضوع نخصص قسم كامل عن هذا الموضوع. ولكن إخواني الكرام التدخين من أهم الأسباب اللي يساعد على ضعف القوة الجنسية لدى الرجال وخاصة عند الشباب. ننتقل إلى النقطة الثانية أو المنتج الثاني، المشروبات الكحولية. المشروبات الكحولية بين قوسين السكر. هسه كثير منكم يقول دكتور يعني احنا بلاد إسلامية وعربية وما عندنا عادات الشرب والكحول وهاي الأمور. إخواني الكرام في كل مجتمع يوجد هذه المشكلة ويجب أن لا يعني نغض الطرف عنها. وهاي أول نقطة. ثاني نقطة، هذه القناة يتابعها متابعين كثيرون يعني من مختلف أنحاء العالم، لأن يوجد ترجمة للغات كثيرة جدا على هذه القناة. فيوجد أيضا المتابعين اللي مو من مناطقنا العربية، ولكن أيضا عندنا هذه المشكلة. الشرب والسكر هذه مشكلة كبيرة اخواني الكرام بسبب انها تؤذي الجسم.
تؤذي الجسم، وخاصة تقوم بتسميم الجسم، وخاصة تسميم الجهاز العصبي والخلايا العصبية. ويقوم الجسم مشكورا وجاهدا بالتخلص من هذه السموم خلال أسبوعين بعد تناول المشروبات الكحولية. هذه مشكلة كبيرة أيضا يعاني منها كثير للأسف من الأشخاص في العالم. ننتقل إلى المنتج الثالث، وهو المشروبات وهي المشروبات الغازية. المشروبات الغازية هذه مشكلة كبيرة أيضا يعاني منها الصغير قبل الكبير. يعني يشربوها بكميات كبيرة جدا في كل وجبة غذائية وبكميات كبيرة، ناهيك عن الأضرار الكبيرة التي ينتج عنها تناول هذه المشروبات. أيضا نخصص في المستقبل، وأنتم تعرفوها، حلقة عن هذا الموضوع، لكن أنتم أيضا تعرفوا المشاكل الكبيرة التي يعاني منها خاصة الأطفال بعد المشروبات الغازية. فإذا أنت ما تقدر تقطع هذه المنتجات، على الأقل تخفف منها ولو بطريقة طريقة متسلسلة، أو عفوا بالعربية يسميها بطريقة تدريجية. خلينا نتحول إلى المنتج المحبوب في مجتمعاتنا العربية، وهو الخبز والمعجنات. إخوان الكرام، أيضا للأسف هذا يزيد من زيادة لزوجة الدم. الخبز أنا تحدثت عنه في فقرة موجودة، قسم خاص موجود في القناة عن كيفية تخفيف تناول الخبز وعدم تناول الخبز، وهذا من أصعب المراحل التي أنا مرت بها في بداية فترة برنامجي لتخفيف الوزن وحرق الدهون. يعني التخلص من تناول أو التوقف عن تناول الخبز صعب جدا، لما له من علاقة تاريخية مع شعوبنا العربية. احنا أكلنا كله يعتمد على الخبز. يمكنكم مشاهدة جميع هذه الفيديوهات، موجود على قسم خاص في القناة. ننتقل إلى طبعا بالنسبة للخبز إخوان الكرام، ما هي المشكلة بالخبز؟ المشكلة بالخبز مو كمنتج، المشكلة في الطحين، في الدقيق. خلال آخر 15 أو 20 سنة اختلف الطحين اللي ناكله، مو مثل الطحين الذي كان سابقا إخوان الكرام. هذا أمر حتى إخواننا المزارعين يعرفوا عن ماذا أتكلم. له سلبيات كثيرة تناول الخبز بكميات كبيرة. كيفية التخفيف من تناول الخبز موجود في القناة كما ذكرت سابقا. خلينا ننتقل إلى المنتج السادس، وهو الملح. زيادة تناول الملح بكميات كبيرة، الأكلات اللي بيها ملح، هذا الشيء أيضا يساعد على زيادة لزوجة الدم. فيا حبذا أن تخفف من تناول الملح. وطبعا احنا هم نحب ناكل الملح ونرش الملح، هذا شيء معروف. يعني حتى يوجد مثل في العراق، الحبيب يقول لك سويتها أو خليتها بلا ملح. يعني أما تسوي شيء كبير يقول لك صارت الشغلة بدون ملح، يعني ما لها طعم، أو زودتها أكثر من اللازم. فهذه أيضا نقطة لو تقلل من تناول الملح. المنتج السابع، الأدوية. يوجد أدوية كثيرة إخواني الكرام تساعد في زيادة لزوجة الدم، نخصص لها حلقة بإذن الله تعالى، ولكن خلينا نعرج على فئة مهمة تتناول أدوية يمكنها أن تزيد لزوجة الدم، وهم إخواننا وأخواتنا الذين يعانون من داء أو مرض السكري من النوع الثاني، شفاهم الله بشكل عاجل. هذول الناس عندهم زيادة لزوجة الدم دايركتلي بدون كورونا أصلا. فيجب أن يحافظوا على مستوى نسبة السكر في الدم، وأن يقوموا طبعا بمحاولة تخفيف زيادة مستويات السكر في الدم عبر النشاط اليومي. ولكن إخواني الكرام، يوجد نقطة مهمة أنا
وركز عليها في كل برنامج قبل ما تبدأ رحلتك العلاجية أو اتباع أي وصاية عن طريق الفيديوهات والإنترنت. أرجو أن تتحقق من وضعك الصحي، لا تبخل على نفسك من استشارة طبية في بلدك في مدينتك مع إجراء الفحوصات اللازمة البسيطة الرخيصة، مثل فحص تحليل الدم، عمل تحليل للبول، فحص السكري، تخطيط القلب. هذه الأمور كلها تعرف على وضعك الصحي ولو بشكل بسيط، ولا تتبع النصائح والفيديوهات المنتشرة والكثيرة على اليوتيوب وعلى الفيس، يعني على منصات التواصل الاجتماعي، لأن ممكن هذه الأشياء تضر بصحتك. أنا ما أحب أدخل في هذا الموضوع، ولكن نخصص أيضا حلقة وخاصة بالنسبة للخلطات النباتية والخلطات الصحية، وهذه الأمور كلها أيضا ممكن أن تسبب الأذى. فأرجو التحقق من هذه النقطة والتأكيد على هذه النقطة، وخاصة لإخواننا الذين يعانون من مرض السكري النوع الثاني. خلينا ننتقل أيضا إلى المعلبات. المعلبات أيضا منتشرة في بلداننا وكثير منا يتناولها، وبسبب عدم وجود الوقت يفتح المعلبة ويأكل. طبعا الأفضل أيضا التخفيف من أكل المعلبات قدر الإمكان. وخلنا نتحول إلى المنتج الأخير وهو زيت القلي. يا حبذا التخفيف من زيوت القلي. الزيوت أيضا هذه الزيوت أيضا مو مثل الزيوت التي كانت قبل 10 أو 20 سنة، تختلف عمليات الإنتاج، وهذه الأشياء ما نحب ندخل بها الآن. فالأفضل التخفيف من تناول المأكولات المقلية والزيوت التي تستعمل في القلي. أفضل أن تستعمل زيت الزيتون وتعمل السلطات أو تقوم بالابتعاد عن القلي. أنا أخواني الكرام، لكي لا نطول هذا الفيديو، أنا ضد قطع أي نوع من المنتجات بشكل مباشر. اللي مشاهدني من أول حلقة في البرنامج، أنا دائما أشجع على التخلص من عاداتك الغذائية السيئة بستيب باي ستيب، يعني بطريقة سلسة، يعني مو رأسا، ليس فورا، ولكن بشكل تدريجي. من غير المنطقي أن الإنسان اللي يدخل له باكيتين سجائر في اليوم أن يقطع التدخين. هذا ممكن يؤدي به إلى الجنون. أو اللي يأكل الخبز والمعجنات، هذا تقول له اقطع الخبز، اقطع اقطع اقطع. هذا شيء غير منطقي، غير منطقي. والأكل الصحي أكل غالي جدا. إذا هذه المنتجات سوف تقطعها، ماذا سوف تأكل؟ أنا لا أشجع على الأكل السيء، ولكن أنا أشجع على التخلص من المنتجات الغذائية السيئة بشكل تدريجي لكي أنت تتخلص منها بطريقة عفوية. عفوا، ونسيت ذكر السكر. السكر أيضا من المنتجات التي يا حبذا أن تقطعها أو تخفف تناولها. أنا الآن 4 أشهر لم أتناول السكر، أكثر من 4 أشهر أنا قطعت تناول السكر، ولكن قطعت تناول السكر بشكل تدريجي. يمكنك التعرف على تجربتي كيف قطعت السكر عبر الفيديوهات الموجودة. يوجد قسم خاص بالنسبة لكيفية قطع السكر. فنعود مرة أخرى، لا تقطع هذه المنتجات بشكل فوري، لأن هذا سوف يؤثر على صحتك النفسية. ونحن ناس جميعا نعمل ولدينا مهمات عمل وفي البيت ومسؤوليات كثيرة، فلا يمكن أن تتخلص من جميع هذه العادات السيئة التي أنت قمت بها خلال 20 سنة في يوم ويومين وأسبوع و10 أيام. فهذه الأشياء يمكنك أن تخفف منها قدر الإمكان. في الحلقة القادمة سوف نتكلم عن التمارين الرياضية التي يمكن أن تعملها بالبيت لتحفيز وتنشيط الدورة الدموية وزيادة التخفيف من زيادة لزوجة الدم بطرق بسيطة في متناول الجميع وبدون الاشتراك. إذا ما عندك إمكانية الاشتراك بالنادي وفي النوادي الرياضية، فهذه التمارين إن شاء الله يمكن أن تساعدك. الهدف الرئيسي هو
مساعدة أكبر عدد من الناس للتخلص من أعراض أو مشاكل ما بعد كورونا وما بعد اللقاح، والتخفيف من هذه المشاكل والأعراض. فلتكن لي صدقة جارية يوم لا ينفع مال ولا بنون. أحبكم بالله، وإلى الحلقة القادمة، إلى اللقاء.